أنا محمد من مدينة القصر الكبير. القصة ديالي بغيتها تكون عبرة للمغاربة. ديك اللحظة كان شد قرطاسة حطها لي في يدي وقال لي هادي غادي تكون فيك إلا ما كانت 100 يورو للواحد. كنت خدام في الصباغة بخير وما كانش عندي فكرة نمشي لتركيا. حتى بقيت كنتفرج في الفيديوهات وزاد واحد العشير زعامني واتفقنا حنا الأربعة نمشي. هاد القصة ديالي عبرة للدراري وبلاد خاصو يعرف راسو مع من غادي، وديما شوف الصديق عاد شد الطريق. هاد الدري صاحبي اللي كان طرح علينا الفكرة ديال تركيا هو قطع قبل منا ب15 يوم ومشى للميدان نهار 15 شهر 8 2023. حنا لحقنا عليه في شهر 9. طلعنا من طنجة لمطار صبيحة ديريكس وتما تلاقانا الدري اللي مشى قبل منا. شدينا الكار للسكن شبابي في الميدان ومن تما بدات المعاناة ديالنا. هداك الدري ولا كيبيع ويشري فينا ومشى عند مول السكن. مول السكن كيكريها ب50 يورو وهو بقى كيكري لينا ب70 يورو وحنا ما عارفين والو من هادشي. ارتاحينا واحد اليومين وتواصلنا مع الحراق وتفاهمنا مع بجوج ديال الملايين و700 على طريق بلغاري حتى لصوفيا. صونينا على الحراق ودار معنا نهار الجلات. مشينا تقدينا وما شريناش الشاكوصة، شرينا غير الميكات باش نتغطى. وجا النهار اللي غادي نخرجو فيه وصيفطنا للخطاف النقطة. رجعنا مع 12 ديال اللي ركبنا وشدينا الطريق وحنا نخرجو في ال barrage direct. شدونا البوليس وقلنا لهم حنا غير عمال. خطاف دا السيكان ومشى بحالو وحنا بقينا مشدودين حتى بالصمنا. عاد جابولنا الدراري الباسبورات واخا هكا كانو داونا حتى لداك ال camp اللي في الحدود ديال ايران. واحد الصبحية تلقونا شي 8 ديال السوايع على رجلينا عاد لقينا خطاف ووصلنا للساكن. ولينا صونينا على الحراق ودار معنا نهار الجمعة، النهار اللي ضرب الزلزال في المغرب. جا عندنا نفس الخطاف اللي خرجنا نهار الثلاث. حنا فاش شدينا بقاو السيكان عندو حتى جا رجعنا، ولكن هو كان دا النص من داكشي اللي كنا جايبين حتى ال power bank، ولكن ما رضيناش البال. شد بينا الطريق حنا 12 واحد في الطوموبيل وغادي ب170 حتى 200 في ال compteur. وصلنا قبل الشباك ديال بلغاريا بشي 3 كيلو ولقينا 40 واحد كيستناونا تما. فرقنا كل 10 مشى مع مريبيري. طلعنا مع 5 ديال الصباح، مشى ال groupe الاول مشى ال groupe الثاني وحنا كنا الثالثين حتى غادي توقف علينا الدوري. Stop stop. هربنا حنا 7 ومعنا ريبيري. صحابي معايا ما تفرقناش، بقينا مخبيين تحت الشوك حتى 3 ديال العشية. الدورية غادية جاية علينا وربي حفظنا ما شافوناش حتى طاح الليل عاد شدينا الطريق. مشينا لجنب الواد ونعسنا، وهاديك الليلة كان الموت ديال البرد. ما نعست غدات بالميكا وسناني كيتقرا. نض الصباح بكري وشدينا الطريق وعاود تقادا الماء. كي شفنا في ال Maps لقينا باقي شي 7 كيلو عاد نلقاو واد باش نعمرو الماء. وفاش وصلنا لقينا خاوي صافي. زدت مشينا حنا لقاو واد اخر عمرنا منو القراعي وشربنا ورتاحينا شوية عاد كملنا. النهار الثالث عاوتاني قرب يخوالينا الماء وتمشينا. النهار الرابع كامل بلا ماء. انا غادي نحمل نلقاو واحد الحفرة فيها الماء وعامرة الجرام. صفيناها وشربناها مع داك العصير ديال الصيبو باش حيد ديك الريحة. زدنا شدينا الطريق قربنا نوصل لنقطة 79 بقات عليها 6 كيلو. خرجنا في الحرجة بقينا كنتمشاو غير بالليل، بقات لينا 2 كيلو نوصلوها. الريبيري جابنا حدا واحد البيستا وقالنا ارتاح. الريبيري كان داير الحديد في رجلو وعيا ما بقاش قادر يزيد. ارتاحينا 2 سوايع مع 11 ديال الليل. انا متكي وكنحسب النجوم حتى غادي نشوف الدرونجات فوق راسي. قلت للريبيري هادي الاخر علينا. ما جينا في النوض حتى وقفت علينا الدورية. هربنا للغابة وهو بداو كيطلقوا القرطاس. التالي وقفنا وشدونا كاملين. الحمد لله ما ضربوا فينا حتى واحد. داونا قلبونا وداو التليفونات والفلوس والسيكان، ومن ثم جابونا للكاميو عامر بالسوريين والعراقيين. رجعونا للحدود ديال تركيا مع 3 ديال الليل وقطعنا ال grillage. عطينا لواحد السوري بريكا باش يطوي علينا الطريق، وبقينا غاديين واحد لاصق في واحد حيت الطريق كلها شوك. خرجنا لواحد الوطية وشعلنا العافية باش نسخن. كان البرد قاصح بزاف في تركيا. بدا النهار كيطلع، حنا نتحركو وبدينا تابعين السوريين حيت كيعرفو الطريق. شوية ناض شي صداع بيناتنا وحنا نتفرقو عليهم، ولكن داك الدري اللي باع فينا وشرا 7 السوريين. مشينا شي ساعة حنا نوليو نخرجو فيهم وصافي ولينا نتجمعنا مع داك الدري. تما لقينا خطاف تفاهمنا معاه ب70 يورو الواحد. ضرب بينا النص ديال الطريق وهو يوقف. جاو جوج طوموبيلات خلينا نجبدو علينا السلاح، قالنا تخلصو 100 يورو الواحد. في ديك اللحظة كان شد قرطاسة حطها لي في يدي وقال لي هادي غادي تكون فيك إلا ما كانت 100 يورو الواحد. قلت له مواخ. وقفنا على راسنا وكانت عندنا النمرة ديال مول السكن مقيدة في ال body. عطيتها الخطاب عيط وصيفطنا الفلوس عاد الغون. مشينا نيشان عيطنا لموالين الدار، كانوا مساكن مخلوعين علينا 5 أيام ما هضرنا معاهم. قطعنا البية ولا قلت ليه هبطنا في حالنا للمغرب. كانوا صيفطونا موالين الدار الفلوس، شرينا حوايج ما نلبسو حيت حيدولنا كلشي. وداك الدري اللي باع فينا وشرا في السكن كانت عنده بطاقة ديال المترو، كان في طرزو حنا 3 هو الرابع ما كيخلصش، كيمشي على ظهرنا حتى الآخر تقطيع عاد أنا نعيق به. تما عقت بيه وهضرت مع الدراري وتعاكسنا وتفارقنا عليه. ومنين هبطت للمغرب بقيت كنتواصل مع الدراري اللي كانوا معنا في السكن، هما اللي قالوا لي الحقيقة ديال الفلوس اللي زاد علينا داك الدري صاحب. من تما ضربت عليه ما حافيتو ما والو، وديما بنادم خاصو يشوف الصديق قبل الطريق. تحياتي للناس فاس والناس ديال سعر رجال. كانت هذه هي القصة ديالي.